كيف ما قتلته؟ وتاني مين بده ياخده؟ لك حق شاهين مين بده يجيبه؟ طمني، جبت لك شاهين بشحمه وبلحمه. شاهين، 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 يا أمي، يا أمي، يا شاهين، يمي، يا أمي. خلاص يا أمي، خلاص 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 ماما، خلاص يا أمي، يا أمي، ماما روحي، يا أمي، يا أمي، يا شاهين، يا أمي، يا أمي، يا أمي، يا شاهين، يا شاهين، يا أمي، خلاص يا أمي، خلاص يا أمي، خلاص يا أمي، يا أمي، يا شاهين، دخيلك يا أمي، دخيلك، دخيلك يا شاهين، يا أمي. معقول يا أمي؟ كنت بتعرف وما بتقولي؟ طب كنت حطني بالجو لأعرف أتصرف. أبوك وبتعرفه، عشت عمري عند هالجماعة بيت سرهم. هولي شاهين وصخري أبي، هولي إخواتي، ربينا سوا ولو. معليش ابني معليش، هيك بده جبل والست ماهد، نحن ما خصنا. وانت هيك حتقضيها؟ لك وقفي بكي بقى. عايش الشهيد. خليك انت مع امك. عايش. ولك ردوا علي، جاوبوني، كل شيء عم يصير وانا ما عندي خبر فيه ولا علم. انا مالي منكم، انا مالي من هالبيت. ولك اخ، آه. ولك تاركني عم ببكي وانتم واكل حالي واحترق وانتم على قبر فاضي.